السيد باين تبارك الله. بغيتي نحيد لك الكرش؟ انت عندك الكرش؟ شويه. شويه شويه. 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 دخلتي ال page راه غتشوف راه كندير. هذه شينويه، هذه شويه. المدينة كتسكن اختي؟ انا كنسكن في قطر ولكن انا بنت كازا. بنت كازا، متشرفين اختي. ربي يخليك، الله يكرمك. واخا تفضل، هضر معاه، هضر معاه، هضري معاه. شحال عندك من عام اختي؟ انا عندي 23 عام. تبارك الله، انا عندي 34. قلتي لي شنو كتخدم، شنو المواصفات البنت اللي باغي؟ المهم تكون طويلة و شحال تقريبا في الطول؟ كتريني، ما تكونش زعما، ما راك عارفه دوك الدريات كيكون. لا، انا كنت تريني ولكن مثلا سيمانه، لا، على حساب. المهم انا عز لي تكون كتريني وتكون مهليه في راسها وتكون على خير، تكون زعما. كيفاش يعني على خير؟ من اي ناحيه؟ تكون هذوك المناطق الانثوية باينين، راه بنت، فهمتيني؟ الله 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 يا خرابي. انا غنتزوج الفقيه، نتزوج. المهم هادشي اللي عطا. شحال في الطول اختي؟ مترو و65. مترو 65، انا في مترو 83. مزيان. المهم اختي تمشي المعقول.